بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. السلام على شيعة الحسين وخدمة الحسين ومحبي الحسين في كل مكان. السلام عليكم أحبتي متابعي قناة الإمام الحسين عليه السلام في كل مكان، ومرحبا بكم وحلقة من برنامج عشائر وشعائر. اليوم أنا وكادر هذا البرنامج تشرفنا أن نحل ضيوف على مدينة لا يستطيع من يمر بتدوين تاريخ العراق أن يتخطاها. مدينة كان لها أثر كبير في الماضي، واليوم هي تبني اسمها واسم عشائرها وأبنائها بشموخ وبحضور متميز، خصوصا في إحياء شعيرة أهل البيت أو شعائر أهل البيت، وخصوصا في خدمة القضية الحسينية والمواكب الحسينية. نحن اليوم في مدينة سومر إداريا، قلعة شخير تاريخيا، في ضيافة جناب الشيخ الموقر شخير فرهود آل غنام. حياك الله شيخ. أهلا وسهلا، مرحبا بك. احنا اليوم تشرفنا أن نكون ضيوف بمضيفك هذا العامر، بوجودك ووجود أبنائك وأبناء العشيرة ووجوه بلدة سومر وشخصياتها. شرف إنه نلبي هاي الدعوة ونسجل هذه الحلقة اللي تمزج بين العشيرة والشعيرة. الكلام لكم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. باسم أهالي ناحية السومر خاص عامة والمجتمعين في هذا المكان خاصة، نرحب أجمل ترحيب بقدومك ومن معك، وتعنيكم من مسافات بعيدة وتعنيتوا مصاعب السفر الحضور إلى هذا المكان لكي تدونون بعض المعلومات التي يستطيع إن شاء الله أن نقدمها لكم. الله يبارك فيك. ناحية سومر الحالية كانت سابقا تسمى جلعة شخير. نعم. والسبب بتسميتها جلعة شخير لأنه الشخص المؤسس لها هو شخير آل غانم آل سلمان. نعم. أول واحد أسسها، أول بيت بنى بيها هو بيته، وأول جامع بنى هو بيته، زائد الجامع متزامنات بوقت واحد. نعم. وبالنسبة هذا تقريبا أي سنة؟ هذا يعني قبل حوالي 250 إلى 270 سنة. نعم. نعم. احنا حج شخير الله يرحمه، يعني شخير آل غانم يرجع إلى قبيلة عفك، وقبيلة عفك ترجع إلى شمر عبده. وعندما أصاب الجزيرة يعني شيء من القحط كذا، فاجوا هاجروا من هناك لهنا، وعلى اثر انه صارت حروب داخليه كانت وشمر استضعفوا شمر بذاك المكان، لانه صارت حرب بينهم وبين ال سعود. تعرف يعني الناس تعرفها جميعا، هاي الهجره اللي اجوا من هناك لهنا. فهاجروا، اول ما مروا هاجروا بالزرفيه، استقروا مده معينه، ثم اجوا الزرفيه تصير يعني على بعد حوالي 50 كيلو او 40 كيلو من ناحيه من مدينه الديوانيه في بالنص. فهم يا جماعة معهم يعني من مختلف العشائر اجت كلها تنتمي إلى نسب واحد هو نسب شمر. فبالنسبة بعدين اجوا لهنا سكنوا بهاي المنطقة بعفش، سكنوا وصارت يعني عفش كانت اسمها عفش. سمت عفش. لا، هم عفش سمت بيهم عفش لأنه سبب تسميتها أن حدث صراع بين أحد أفراد عشيرة آل غانم مع ابن عمه، فصار بهم يعني هذا كان أقوى من صرعه، فانكسر يعني انكسر مثل ما نقول رقبته أو مدوره. قالوا ليش سويت ابن عمه؟ قال أنا عفشته. فكلمة عفشته يعني عفشته أو أنه كذا،
هاي الكلمة تحولت إلى اسم إلى عشيرة عفت. وكان عفت يعني بالنسبة لهم هالمدة هاي أراضيهم تمتد من شط الدغار، من شط هذا سومر إلى أن تنتهي بحدود آل بدير. هذه يتناوبون بها الزراعة بطريقة المناوبة، يعني مثلا 5 سنين يقسمونها على رؤوسهم كل عشيرة 5 سنين، وبعدين تتداور هاي العشيرة بدل ما كانت هاي المكان تمشي للمكان الآخر. هذا متفق عليه، هذا متفق عليه وماشي، وحتى هذا باقي اليوم لو انتهى، هسه لا انتهى بعدين. فباعتبارهم رؤسائهم آل شخير يعني منا اجوا خذوا هذا المكان في مقدمة صدر شو اسمه المنطقة المحاددة، لأن هاي كانت دائما منطقة ملتهبة بيننا وبين الأقرع أمامنا، يعني حدود مشتركة. فبالنسبة لهم يعني هاي القبيلة يعني قبيلة عفتش يعني مو بس هي تسكن بناحية السومر، عشائر مختلفة تسكن بناحية السومر، يعني ويانا منذ مدة بعيدة، الأقرع ويانا، السعيد ويانا، كل يعني هواية ما تحسبون هواية يعني من مختلف العشائر الموجودة هنا، يعني بس سكنون هالمدة هاي أنه متآخين، لا يعرف هذا منين ولا يعرف هذا منين، احنا عشيرة وحدة وراية وحدة وفزعة وحدة، وهسه وبعد ما زلنا على هذا الأمر، من جليحة وقسم منهم من بن حكيم وقسم منهم من العماريين، يعني ما نقدر لا نحسبهم نغلط أقدر. وسادتنا العواودة ذولا يعني وربوا ويانا أب عن جد، احنا نعتبرهم ذولا يعني أعز الناس عندنا، واحنا بالنسبة لهم يعني نقدرهم كل التقدير، هم يستحقون هذا التقدير ويستحقون هاي المواقف الذي مدى الأيام يعني كانوا أول في مقدمة الناس بالسراء والضراء. بالنسبة لها يعني هسه بالوقت الحاضر بالنسبة إلى حج فرهود الله يرحمه، بعد أن يعني حج مخيف أظن يمكن تعرف عنه أو شيء. نعم. حج مخيف أحد زعماء ثورة 20، بل كان زعيم. هو أنا أسألك إنه هل كان أكو دور لسومر أو لعشيرة الغانم بقضية ثورة 20؟ ثورة 20 كل هذا الموجوع هنا كلهم ثورة 20 أبهاتهم وجدودهم، وإذا أحسب لك أي واحد هسه أبوه مقتول وجده مقتول بها ثورة 20. يعني اكو شهداء بالمئات مو عشرات يعني. زين ماكو شخص حاول أن يدون هاي القضية تاريخيا ولو بكتيب عن سومر وثورة 20؟ والله هي الكتب ما مقصرة، يعني هسه مسبيل مذكرات مسبيل ذاكرتها وتقول أنه كان إحنا بالنسبة لنا يعني مقاومة أشد مقاومة تلقينا إحنا بسومر. وهذا السير بريسيكوكس هذا تقرير المخابرات البريطانية المطبوع في سنة 1916 قبل الحكومة العراقية، يثبت أنه شلون حج مخيف وشلون كذا. الحسني موجود شلون، عبد الرزاق الحسني. طبعا عبد الرزاق الحسني مدون أنه حج مخيف ورا ما جابوه وكذا أخذوه لا أسولف القصة شلون أخذوه هم طويلة أخاف عليكم. بس أخذوه بالنسبة لهم نفوه إلى هنجام بالهند. فبالنسبة أول قرار لمجلس وزراء العراق، المجلس وزراء العراق أول ما تألف إلى أول قرار تحديد رواتب أعضاء المجلس وكذا وصلاحياتهم. والقرار الثاني هو أنه جلب حج مخيف من المنفى. يعني شوف شلون أهميته، يعني ثاني قرار لحكومة عراقية، وهذا ما ذاكر الحسني كلهم ذاكرين بكل كتبهم صفحة 16 17. هنا شلون أقول لك فد مداخلة، أنا أشوف حفظك للأسماء اللاتينية وذاكرتك للكتب يعني تعبر إنه على ملكة ثقافية ولغة أكاديمية. أنت تمتلك شهادة أكاديمية؟ أنا عندي بكالوريوس بالحقوق. بكالوريوس بالحقوق، حياك الله شيخ. مارست المهنة؟ مارست المحاماة هنا بالديوانية 40 سنة. 40 سنة يعني ما كانت اكو تقاطع؟ خريج 2/8/68. قد عمرك شيخنا هسه؟ الأعمار من الأسرار. أنت قدر. أحسنت. طبعا هاي دائما قضية مع الأعمار خاصة، لا طولة العمر لك إن شاء الله ولكل الموجودين. أنا اللي واصلني أنه كانت تطلق ما أعرف ما متأكد منها على مدينة سومر أنه كربلاء الصغرى أو كربلاء المصغرة. هذه لا أحكي لك عن يعني لربما على الجانب الديني والجانب الحوزوي اللي كان موجود. كنا نتحدث أنا وياه قبل شوية وتكلمت لي عن السيد الحكيم اللي كان موجود. نعم، من سيد محسن الحكيم. أخو سيد محسن الحكيم، سيد محمود الحكيم
كان اجى جاب حج فروض. ابو السيد المرجح السيد ابو السيد سعيد، ابو السيد سعيد الحكيم، محمد سعيد الحكيم. وكان يسكن هنا، وجاء صار عنده ولد اسمه سيد شاكر، ويشتغل سيد شاكر كان خياط. هسه حتى كان بنص السوق. وسيد جواد كان اول تكان السيد جواد يبيع بيع عطاريه، اولاده ذولا اولاد السيد محمود. يعني ورا ما تزوجوا هنا حتى كان يعني لهم دور بتثقيف الناس ببناء شخصيه. هم بالنسبه لهم اسلام ما عندهم كان درجه علميه، لان هم مو درجه علميه، بس هو يعني كان ابوهم موجود وعندهم ملكه وعندهم معلومات وعندهم كذا. منو بعد من الشخصيات الدينيه اللي بقت بذاكرتكم؟ بقت بالنسبه لنا السيد شلون الشيخ محمد صادق. محمد صادق استاذ المنطق في جامعه طهران، هم اجى يظل عندنا يعني حوالي 30 او 40 سنه ظل هنا يعني. والسيد ذاك حتى كان يعني له اثر بوجوده، له اثر والله، ثقف الوادي وكان قريب على الناس، ويعني بالنسبه له يعني قدم خدمات للولايه خدمات جله. وهذا بالنسبه للقضايا الحسينيه. هسه انت في ممر حديثك ذكرت الى قضيه، اطلعت الى قضيه ثوره العشرين ودور سومر والعشائر بها. اليوم الفتوى الامس تعيد ولادتها اليوم. ايضا اكو سومر دور ولعشيره الغانم دور بهاي القضيه. بالنسبه عندنا اولا يعني قاده الحشد هسه الموجودين، حتى القاده وياهم اهل سومر كلهم. السيد اخو هذا السيد توفى، السيد جليل عادل ابن سيد سالم ال سيد نور العوادي، هو يعني توفى وياه حوالي 10 أو 8 من اهل سومر بنفس المكان، لان ما انسحبوا ذولا. قالوا لهم انسحبوا، قالوا عيب احنا انه نتراجع بعد ان تقدمنا، لما نكتلوا واحد ورا الاخر خل اخذنا. نعم. ثانيا عندنا بالنسبه للسيد اباذر العوادي، وياه عنده بالنسبه الى همات هسه فرقه ما يسمونه لوج او لواء يعني يقاتل به بالحشد، وكله من اهل سومر ومن العواوده من اهل سومر. وعندنا ابن سيد سعيد البعاش، وكل احنا يعني مو اقول لك هسه احنا اني وغيري وكل الولايه هاي تقوم الحشد والغانم كلهم موجودين وياهم. زين، مساعداتكم للحشد غير المقاتلين شنو اللي ممكن تقدمون؟ والطينه، وبس عيب نقول الطينه هيك، طينه كل شيء، وحتى سيارات نودي اكل ونعطي فلوس ونعطي كل شيء. الحشد هذا يدافع عنا مو يدافع عن غيرنا احنا. هذا يحارب للدفاع عن العقيده والوطن. حتى السيد انه بالنسبه له قال انه حتى لو تعطي ينحسب من طرف الحقوق هذا تعطي، فبالنسبه له هاي ما افضل من هالطريقه هاي. يعني تحس انت جناب الشيخ انه هاي الروح الولائيه اللي كانت موجوده في زمن ثوره العشرين وما سبقها هسه ازيد منها الان اكثر واقوى. حتى اليوم استاذ ضابط وما ادري كم واحد وياه اليوم يهاب ضابط مقدم ما ادري شنو وياه 3 من اهل سومر 7 ما جابوهم استشهدوا. لا تزال هاي التضحيات مستمره وستبقى ان شاء الله. يعني حقيقه مواقف عشائر العراق المواليه للمرجعيه والمواليه لامامها صاحب العصر والزمان والصادقه بانتمائها الى تشيعها والى امامها العظيم امير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، اثبتت للعالم اجمع واثبتت لنفسها واثبتت لمن راهن عليها انها على قدر من الشجاعه والبطوله والموقف، ليس فقط في رد الارهاب ودحر هاي الافعى وقطع راسها، وانما حتى بمستوى الانسانيه وجوز الكل وحتى المشاهد شاهدوا موقف رجال الحشد بالتعامل مع النساء اللي كانوا هناك موجودين والاطفال اللي كانوا هناك موجودين، وموقفهم حتى في الحفاظ على الممتلكات، وان كانت بعض القنوات المسمومه تحاول ان تشوه الصوره وتضبب الموقف بشكل او باخر. انا ودي ان استمر وياك يا ابو محمد بهذا الحديث الشيق، انتم كبارنا، لسانكم حلو ولغتكم مريحه وطريقه طرحكم للكلام تجعل الواحد كله اذن صاغيه، لكن انا استثمر وجود سماحه الشيخ. تفضل جناب الشيخ، حياكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. باسمي وباسم أبناء مدينتي نرحب بكادر
قناة الإمام الحسين، فأهلا وسهلا بهم في مدينتهم الثانية مدينة سومر. في الحقيقة هذه المدينة ولا يخفى عنكم أنها مدينة سباقة في خدمة الإمام الحسين منذ أجدادنا، منذ الأزل، يعني منذ قديم الزمان نسمع بخدمتهم للحسين، وتوارثناها هذه القضية في خدمة الحسين، وأيضا يعني بحكم وجودنا في الحوزة العلمية يعني في نشر علوم آل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. لكن سومر في يعني حكم موقعها على طريق الإمام الحسين برزت في هذا الجانب بصراحة في خدمة. أنتم كرجل حوزوي شيخنا، نعم، واكيد اكو بعض المشايخ ايضا موجودين. نعم موجودين. اكو تأدية دور، اكو فد مكتب مثلا خاص بكم أكيد. لمراجعة الناس، استفتاءاتهم، استفساراتهم، توصيل الخطاب الحوزوي. اكيد طلبة الحوزة. شاركنا الرأي انه الانترنت والفيسبوك والمواقع بقدر ما جاي تقدم يعني حالة من التواصل، اكو معلومات غير حقيقية صحيح. قد تثير الشبهة بالشارع. اكو فد دور، اكو فد تنسيق بينكم؟ دور كبير، يعني عندنا اكثر من حلقة بين المدينة وبين النجف. عندنا سيد أباذر العوادي الله يحفظه، وإن كان الآن انتهى بالحشد بصراحة جزاه الله خير، يبث الحلقة توصل بين النجف وبين المدينة. كذلك المعتمد الرئيسي سيد سعيد البعاج أيضا هو الحلقة أيضا الأولى بين المرجعية والمدينة بصورة عامة متواصلة مع هاي الشيء، متمسكة بالمرجعية، متمسكة بطلاب الحوزة، يعني لا تخرج عن شور الطلبة ولا تخرج عن شور المرجعية، لأن الطلبة يعني يمثلون المرجعية بمعنى أو بآخر بصراحة. فيعني جاي نؤدي دور إيصال الحكم الفقهي والحكم الشرعي وتوصيات المرجعية، وكذلك صوت الحسين الشعائري. يعني أكثر الطلبة عندهم مواكب، يخدمون داخل المواكب، يخدمون زوار الحسين. المفروض تكونون بالمقدمة، لأنه أكيد نعم. أنتم القدوة إن شاء الله. نحن خدم لخدمة الحسين سلام الله عليه. هذه الخدمة شرف. وأرخت إذا تسمح لي يعني سومر في أكثر من، يعني على لسان أكثر من شاعر. نعم. تشرف سومر أول ما تفضلت أنت جزاك الله خير عندما قلت في بدح سومر، وكذلك أيضا الأستاذ ناظم الحاشي، تحياتنا لأستاذنا الكريم. أتذكر لك مقطع في مدينة سومر تقول ولاية بزودة هلها بكل فخر تكبر. اي والله صدق. اي ولاية بزودة هلها بكل فخر تكبر، راية وفوق رؤوس أهل الشرف تفتر، عتبة بابها قبل الصلاة الجود، ما بيها التفزعة وقام يتعذر، وعنها انشد بعد الزوار بالسجاد، صحن كلها اصبحت للخبز والعنبر، إذا ردت الكرم والطيب والنوماس، وكل زود المراجل ناحية السومر. والله أنا قلتها صادق بيها. هاي شاهد. بس همزين أنت حافظها أكثر. الله يوفقك إن شاء الله. الجلسة الله يعزك ويشرف بيك، وأهلا وسهلا بيك. أنا يتكرر تشرفي بلقائكم ولقاء عم الشيخ والسادة وهاي الوجوهات. أنا بعد إذنكم بس ناخذ فاصل وترتاحون بهذه الجلسة ونرجع نكمل التسجيل إن شاء الله. أحبتي متابعي قناة الإمام الحسين وبرنامج عشائر وشعائر، فاصل وراجع لكم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورد في الحديث الشريف عن رسول الله صلى الله عليه وآله أن إبليس عند قتل الإمام الحسين عليه السلام يطير فرحا ويقول: يا معشر الشياطين، اجعلوا شغلكم بتشكيك الناس. إن الشعائر المقدسة الحسينية عليه السلام بجميع أنواعها وأقسامها هي من أفضل القربات إلى الله عز وجل، وهي من أظهر المصادق للشعائر الإلهية التي قال الله تعالى عنها: بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يعظم شعائر الله
فإنها من تقوى القلوب. وكل أمل فيكم عاشر الزعماء الأكارم، وفقكم الله تعالى في العراق الصابر الصامد أن تجندوا الطاقات أكثر وأكثر في سبيل مواصلة الشعائر المقدسة الحسينية عليه السلام، وتوسيعها حتى تعم كل ربوع العراق ثقافة الإمام الحسين عليه السلام، التي هي ثقافة الإسلام العظيم. فالإسلام محمدي الوجود، علوي الاستقامة، وحسيني البقاء. والله هو الموفق المستعان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المرجع الديني آية الله العظمى السيد صادق الحسيني الشيرازي دام ظله. مرة أخرى مرحبا بكم أحبتي متابعي قناة الإمام الحسين عليه السلام في كل مكان، والجزء الثاني من حلقة عشائر وشعائر في مضيف شيخ عشائر عفك الشيخ الموقر الشخير آل فرهود. مرة أخرى أرحب بوجوه هذه المدينة وسادتها وشخصياتها، وأكرر تشريفي والكادر بلقائكم إن شاء الله. تطرقنا أنا وجنابكم شيخنا وجناب سماحة الشيخ الجناحي إلى موقف العشائر ودور العشائر في تلبية فتوى المرجعية في ذلك الزمن، وكيف اليوم أنه كلمتك كانت في محلها، كانت أكثر موقف لربما في ذلك التاريخ أكو كان لبعض العشائر موقف مخالف أو رأي خاص بها، لا نريد أن نقلب صفحات التاريخ ويأخذنا الكلام. اليوم دور العشائر الفرات والجنوب وكثير من عشائر العراق، حتى مواقف لبعض العشائر بالغربية، حقيقة مشرف للهوية العراقية، مشرف للدين، ومشرف للإنسان نفسه بأن يلبي فتوى مرجعيته وزعامته الدينية. متابعي القناة الكرام، اليوم ويانا بهذا المضيف المعمور بأهله المبارك بسمعته وباسمه، شاعر من شعراء هذه المدينة، من شعراء هذه القبيلة، شاب استطاع بصغر سن الشعري أن يكون له صوت وحضور جميل. نتمنى له التوفيق دائما في خدمة الحسين وفي دعم أخوتنا وأهلنا ورجالنا بالحشد. أنا وإياكم نرحب بالشاعر حازم، حياك الله يا حبيبي، وأهلا وسهلا بيك. أنا بالنيابة عن عمي الشيخ أبو محمد أرحب بيك بهذا المضيف المعمور، وأرحب بيك بهذا برنامجك إن شاء الله. بالبدء والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. نرحب بك أستاذ أحمد. أنا بخدمتكم، حياك الله، الله يديمك. أنا سمعت لك قصيدة عن الحشد خوش بيها سالفة. أهلا وسهلا بك أستاذ. وإحنا شنو نسولف على الحشد أريدها منك. كمان نرحب بكادر البرنامج، كادر الله يبارك بك، قناة الحسين عليه السلام. وكمان نشكر الشيخ الفاضل والشيخ العزيز الغالي الشيخ شخير آل فرهود وبمضيفة هذه ودعوته الكريمة إن شاء الله. قصيدتي للحشد الشعبي دعما للقوات الأمنية والحشد الشعبي، وقصيدتي بناء على دخول الحشد الشعبي إلى محافظة الأنبار. يقول أحد المقاتلين: عندما دخلنا إلى محافظة الأنبار نسمع نساء الإرهابيين تقول إن هذا ليس حشد علي ابن أبي طالب وحسب، وإنما هذه زلزلة وقعت علينا. فكان لسان الحشد الشعبي يقول: يدبين القبل موشم يدبين، يدبين القبل موشم يدبين، بوقت من صار الحكي كل من إله قام الإرهاب مثل مرته يصيح: هذا حشدك يا علي لو زلزله. يدبين القبل موشم يدبين، بوقت من صار الحكي كل من إله قام الإرهاب مثل مرته يصيح: هذا حشدك يا علي لو زلزله. الموش قد هيصر في نرداناته ليش، اللي يمشي حافي الجايبه لدرب السلا، العوده يابس لا يدن الروح نار، يدربين الخيم لسه مثعوله. الموش قد هيصر في نرداناته ليش، اللي يمشي حافي الجايبه لدرب السلا، العوده يابس
العودة يابس لا يدن الروح نار يدربين الخيم لسه مثعولة بالحشد غيرة أخو زينب دريت اش تدرب العباس يرحم حرملة مسألة نرحم بعد شي مستحيل هاي قبل الفتوى عدنا المسألة ومن فتى السستان حي على الجهاد ركضة طويريج سوينا هلا وعجبت لقوم إن احترمتهم احتقروك وإن احتقرتهم احترموك كنت محترمك لجل عين العراق كنت محترمك لجل عين العراق خاف جيرانه تحكش بيهم هلا لكن الظاهر فلا مال احترام وراشد الحمزة قمت ترتاح له دولة إسلام ايش قلت سمعني زين ها دولة أسلاف السقيفة القاتلة أنت للإسلام أساسا قوة جيت وخلنا أقول لك حتى بصلك مشكلة وك عراق حسين سجادة صلاح الموش بن شرع الله ما يستقبله وك عراق أنت للإسلام أساسا قوة جيت وخلنا أقول لك حتى بصلك مشكلة وك عراق حسين سجادة صلاح الموش بن شرع الله ما يستقبله داعش جاباك للفلوجة وين هو الملفيك أساسا موشلة هاي فلوجتنا وجابك نزيل بكيفنا الخلة مكانا شيلة الله هاي فلوجتنا وجابك نزيل بكيفنا الخلة مكانا شيلة الموم يدب لا يظل مش أنا أقول فتوى السستانة هاي بكربلاء فتوى السستاني هاي بكربلاء أحسنت يا حازم الله يوفقك أحسنت بالفعل هو هذا لسان شاعر صدق بالتعبير عن موقف أبناء عشائر العراق أبناء عشائر الجنوب والوسط والفرات عشائر أهل الغيرة بارك الله بيك وموفق إن شاء الله أحسنتم من الظواهر الرائعة بهذه المدينة هذه الناحية إنها ممر لمشاية أبي عبد الله الحسين أبان الأربعينية كثير من المواكب وكل بيوتات هذه المدينة تكن مشرعة طوعا ومحبة نعم. أنا طبعا من أحد اللي موجودين وياي وأتشرف بحضوره بالحلقة هو جناب السيد إبراهيم العوادي حياكم الله سيدنا وأهلا وسهلا بك. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أستاذ أحمد ولا يهون المجتمع مدينة السومر من المدن اللي السباقة دائما مثل كبقية المدن العراقية اللي تنافس بهذا العمل اللي الحسين عليه السلام مصباح الهدى وسفينة النجاة كما قال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. فهذا المكان مكان الحسين عليه السلام تتزاود عليه الملائكة صحيح. مثل ما نقول فأهل سومر إذا أقبل هذا شهر محرم وشهر صفر مثل ما تقول إحنا عندنا يصير موسم مثل ما تفضل الشيخ موسم حصاد للآخرة ماكو بيت ما يدخله زائر ماكو بيت ما يطلع شكو عنده من مؤونة هاي المؤونة اللي مؤونة السنة مثل ما يقولون يطلعها يقدمها أمام الزائرين اللي قادمين من المحافظات الجنوبية من المحافظات حتى من خارج العراق تدخل هذه الناحية الكريمة لأن هي صار ممر نعم وهذه ناحيتنا مو بهذا العهد يعني مشتهرة بالخدمة الحسينية مشتهرة من زمان يعني في زمن النظام السابق نعم. اكو كانت مشاية تمر كان مشاية وكان عندنا شباب وناس ورجال مثل ما نقول رجال صدقوا مع عهد الله عليه. شلون كنتوا تحمون هاي الناس المشاية يعني هاي بها مساءلات نساعد بعضنا مع بعض ونقوم بخدمة الزوار يعني حتى مرات خارج الناحية في أماكن ونستقبل الزوار ونطلعهم ونوصلهم إلى ناحية الدغارة يلا نرجع. على بزور خارج هاي الشباب اي على الطريق خارج الطريق العام شو ياهون الوادي يعني ما يدخلون لا ما يدخلون شيء قليل من الوضع يعني شيء قليل يتخفون اذا كانوا يدخلون المدينه فشيء قليل يتخفون ملابس كذا بعشرة كذا ويدخلون اما البقيه الاغلبيه خارج الناحيه توصلونهم هناك خارج الناحيه وتقدمون ياخذوا لهم اكل ياخذوا لهم ملابس ياخذوا لهم كل شيء. اليوم عدد الزائرين يعني اعداد هائله
يعني اللي تمر ولو بالالاف ولو فوق هذا العدد، لو فوق يعني هذا العدد في تصورك لو اسالك يعني في تصورك، نعم، هاي فتره المشايه ايش قد تقدر المبالغ اللي تقدمها المدينه؟ يعني كم مليون يعني؟ والله ماكو مو ملايين، مليارات. واتذكر فد موقف يوم من الايام دخل موكب سيد سعيد البطاط من البصره. نعم. هذا الموكب نعم. تعداده اكثر من 3000 شخص، اكثر من 3000 شخص. فالسيد والمشايخ اللي وياه بعد ما السيد يستخير دائما استخاره كذا، يوقف بسومر، يوقف بجعفش، يوقف بالدغاره. اي فقال اخواني بالسماعه، اخواني بعد ما يخلص الشيخ المحاضره مالته والتوجيهات الدينيه كل واحد ياخذ له 10 زوار فقط. وش؟ فلما انتهت المحاضره واذا بالناس اكو بعدها واقفه وتبكي تريد زوار، و3000 وكسر، 3000 وربع، 3000 ونص زاير، هذا يعني بان واحد. فالحمد لله وشكرنا حياتنا تريد زوار. الله كرامه يعني انه انت تبكي على مود انه يصير عندك والخطار. استاذ احمد احنا ما نريد ننسى اكو فد هيك فقره ان شاء الله هي برنامجكم كنت تذكر ناحيتنا من النواحي اللي قدمت شهداء في النظام السابق والان، وذول الشهداء الان يعني هم ان شاء الله احنا دائما نذكرهم لازم اكيد. اي بال91 فقط 43 شهيد من هاي الناحيه. عجيب. نعم. بايام الانتفاضه غير هنا عندك الساده الاجلاء والمشايخ وهاي الناس اللي قاعده اكثرهم اخذوهم للسجون للرضوانيه، حجي شخير للرضوانيه بقى عده اشهر. سيد عواد ومشفيجه العوادي. نعم. يعني شنو سبب الاعتقال؟ هم القضيه الهويه الدينيه والخدمه. هم يسمون تهمه تغيير نظام الحكم بالقوه. شنو مسوي مؤامره عماني شنو؟ هو لانه هاي الناحيه حسينيه. لانه هاي الناحيه حسينيه وعليها الصبغه الحسينيه والدينيه اخذوا اهل والله احسن صبغه وهذا احسن وسام يعني. نعم. كل المدن تفتخر به، واليوم صار الانسان اللي يتوفى وجوز ملاحظينها يدورون له على صوره يكون واقف له بموكب، يكون لازم له قامه، يكون دق زنجيل، يكون يزور حتى لانه صارت هي هاي جزء هويته يعني، هاي مفخرته. انا ما دام السيد تطرق لهاي الحادثه اعود لسماحه الشيخ، قضيه هيئه المواكب الحسينيه، هيئه المواكب الحسينيه اللي بالمنطقه ما ادري اذا كانت موجوده هاي الهيئه، شلون تنظيمها؟ صراحه ابو فيصل العزوات اكو محاضرات؟ كانت هي موجوده، لكن هيئات بصوره عامه، حتى قبل قليل تسالتنا على الطلبه وعملهم، وحتى فشي مذاب في ضمن المجتمع. يعني لا تتصور اكو هيئه مثلا انا اقعد ورا مكتب، او هو سيد جبار شبر عندنا مسؤول الهيئه الله يحفظه مثلا يقعد ورا مكتب، لا هو مثلا يجي يحضر يعني حاله موجوده داخل المجتمع وظاهره عرفتها الناس. مثلا طلبه الحوزه تلقيهم، هذا المضيف يشهد، هذا المنبر يشهد، احنا نرتقي هذا المنبر، نخدم هذا المنبر انا وشيخ حميد شيخ راد طلبه الحوزه، نقرا نخدم الحسين هنا في هذا يعني تداخل مع العشائر، تداخل مع المضائف. ما تقول مثلا هذا طالب حوزه وهذا خادم حسيني وهذا مثلا هيئه حسينيه، الكل يصير مواكب زنجيل، مواكب قامه، موكب تطبير، موكب زنجيل، موكب خدمه. تشوف مثلا ما يطلع موكب زنجيل تشوف سيد ابراهيم، تشوف سيد عواد، تشوف حج الكل، سيد سعيد، شيخ محمد، الكل شيء بالتشابه ايضا، الكل كبار السن وقرين كذا تشوفه واذا يلبس ملابس ملونه سواء من جيش الحسين او الجيش المقابل ما يستنكف مثلا، فكلها مذابه في خدمه الحسين، ما يشوف نفسه بصراحه. زين شيخنا يعني حضرت مثلا فد شخصيات الى المدينه للمنبر الحسيني؟ بلي سومر سباقه في يعني هي كاد يندر ان تبرز شخصيه. بلي من الشيخ الوائلي امتدادا الى شيخ جعفر ابراهيمي، الى يعني ماكو سيد جاسم الطيرجاوي هنا دائما يعني يجي رواديد الحسين، الشعراء يعني الشعراء من استاذ سمير صبيح، استاذ ناظم الحاشي، حضرتك، ايهاب المالكي، كل الشعراء على مستوى العراق الحسين. اكو شيخنا قاسم الجيزان احسنت. اكو شيخنا صور مميزه بهيك رواديد، يعني مثل هيئه رواديد، اكو المدينه بها رواديد بها رواديد يعني. انا اعرف جنابكم، اعرف جناب الشيخ رائد يعني مثلا خطباء رواديد. نعم رواديد كثيرين بصراحه عندنا هنا يخدمون
الناس ضمن مواكبهم، وأيضا يطلعون خارج المحافظة، بعضهم يطلع في محرم يخدم في مناطق. نعم. فالوضعية يعني ملخص، لا نرى مهما كانت شخصياتنا، لا نرى أنفسنا شيء، بل نرى الحسين، يعني نداءنا وقلوبنا ودماءنا تنادي يا حسين. قبل فترة يعني فقدنا شخص عزيز على الكل بصراحة، سيد عادل الله يرحمه أبو علاء، يعني شوف يعني رغم معزته ورغم كذا، لكن من تجي لأهله يقول لك للحسين راح، مو يعني أنا شخص أفقده عزيز مو علي، ولكن أحتفي به بيني وبينك. صور من صور كربلاء بصراحة، وكل عوائلنا، يعني احنا نعتذر من أهالي الشهداء، أهالي هنا عندنا سيد عواد الطائبنا بالانتفاضة بصراحة، كثيرين الطوا أبنائهم، من تحاكي يقول لك حسين، مو كربلاء، زينب، كلها مذابة في هذا البوتق، لا يرى نفسه بصراحة، سواء كان طالب حوزة، هيئة مواكب، وجيه عشائري، مقاتل في الحشد الشعبي. يعني أنا يعني لو بيدي أطلق على سومر، هو كما يعني سميت كربلاء الثاني فعلا، يعني نفتخر انها كربلاء. ان شاء الله كل خدام الحسين قبل يطلع العزاء من سيد محمد يسمونه. نعم. سيد محمد، ويجي لما نجي المضيف يقعدون يلطمون هنا بالمضيف ويكملون، والدور يردون لما الجامع. هاي العمر كله هيك. يا سيد محمد انت ما تندلى بالنسبه لسيد محمد، هسه حوش سيد منصور منا قبل يطلع العزاء من سيد محمد، ويجي لما للمضيف يلطمون بالدكه، يلطمون بنص المضيف ويكملون، وبعدين بالنسبه لهم يرجعون للجامع، يسوون بالجامع بالنسبه له هماته قرايه وكذا ولا. هاي عمر كله هيك شيء. اهل الولايه تحب بعض، يحترمون الناس، يحترمون مكان الشيوخ، لان هو هذا مكان اشبه من نقدر نقول خدمه الحسين مهيئ. احنا مو يعني هذا المكان بعدل يمكن اكثر مما مثل بقيه الناس اللي بيهم هيك وكذا. بزمن ذولاك الاولين اللي مشوا، احنا مو بزمننا يعني، بس نقول لا انت الخير والبركه ان شاء الله يا ابو بالنسبه له حج خفيف الله يرحمه. اولا بنى السور مال سامره، هسه بعد على ما هو عليه. الادعيه كلها مطبوعه باسم حج مخيف. هسه اروح اللي كان يدعم حوزه النجف، يدعم حوزه النجف. قلت لي انه اكو وصولات بهذا الموضوع، ان شاء الله بالنسبه له ياجر جميع المخابز، يودي اطنان، يعني عشرات الاطنان ما نقول مئات خبز يخبزون، وبالنسبه لهم يوزعون للفقراء في شهر رمضان. انا اليوم هواي استريت وتشرفت بشوفتك وشوفة الساده وسماحه الشيخ والاخوه الحاضرين الكل، وبالفعل يعني عشائر وشعائر ان شاء الله. الله يمن عليكم بدوام هذه الخدمة. احنا كإدارة قناة وبرنامج نتشرف بأنه نقدم لك لوح الخدمة الحسينية إلى جنابك، وأكيد بالنيابة عن تكون عن عشيرتك وعن مدينتك، وأنا أتشرف أنه أقدمه لك باسم البرنامج. يا الله. هذا اللوح اللي مقدم، اللي هو هذه هنا صورة الميرزا الشيرازي اللي أفتى فتوى، وهنا صورة السيد صادق الشيرازي اللي كلمته للشيوخ العشائر، وهذا اسم جنابكم المحترم. أي استريحوا شيخنا، استريحوا. ابتدأنا بلغة القرآن ونختم بلغة الشعر. الهزوجة لون من ألوان الشعر العراقي، كان لها دور في ثورة العشرين، واليوم لها دور في الحشد الشعبي. الهزوجة عقدت في بيارغ العشائر، وكذلك في القضية الحسينية والشعائر الحسينية أيضا الهزوجة وجدت. أنا أختم بهذه الهزوجة إلى أبي الفضل العباس، ومن ثم هنالك مشاركات إلى بعض الأخوة المهاويل بالمنطقة. يا قضاي الحوايج للملك والناس، يا قضاي الحوايج للملك والناس،
يا هيبة الدين وبيك رفعت راس، يا قضاي الحوايج للملك والناس، يا هيبة الدين وبيك رفعت راس، يا عباس ما غيرك مثل عباس، يا عباس ما غيرك مثل عباس، تتشايا وحيدر سواها. قبل الحرب ما تبدأ عمر والشمر مختلفين، كل عقلك يقل نفوز والعباس ويا حسين، كل عقلك يقل نفوز والعباس ويا حسين، باكر كربلة تشهد يذبح الزلم صابين، باكر كربلة تشهد يذبح الزلم صوبين. تأكد هاي القاعة، تأكد هي، تأكد هاي القاعة، يقلبها علينا، تأكد هاي القاعة يقلبها علينا، هاي القاعة يقلبها علينا. ومو كل اللي يسولف منا تاخذ راي، مو كل اللي يسولف منا تاخذ راي، ولا كل اللي يزامط للدخل حماي، ولا كل اللي يزامط للدخل حماي. اليوم يغربل الغربيل داعش والسواتر هاي، اليوم يغربل الغربيل داعش والسواتر هاي. احنا دقينا الثاية، ها احنا لوجينا الساتر، ها احنا لوجينا الساتر، من شبت ناره احنا لوجينا الساتر. أحبتي متابعي قناة الإمام الحسين وبرنامج عشائر وشعائر، هذا ما يسمح به وقت الحلقة. اليوم في مضيف الشيخ شخير الفرهود، وغدا في إحدى مضايف مشايخنا الأعزاء الكرام خدمة الحسين. نكون وإياكم بحلقة جديدة، في أمان الله.